أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى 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 والليل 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 إذا سجى إذا سجى إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ما ودعك ما ودعك ربك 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 ما ودعك ربك وما قلى وما قلى وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة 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 خير لك خير لك خير لك وللآخرة خير لك من الأولى من الأولى من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ولسوف يعطيك ولسوف يعطيك ربك فترضى ربك فترضى ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك ألم يجدك ألم يجدك يتيما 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 ألم يجدك يتيما فآوى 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 ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك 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 ضالا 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 ووجدك ضالا فهدى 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 ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا ووجدك عائلا ووجدك عائلا فأغنى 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 ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فأما اليتيم فأما اليتيم فلا تقهر فلا تقهر فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمتي ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.